بزاف بزاف الغسيل، y en a marre. خليهم هكذا، ما نغسلهمش، voilà، ما نغسلهم ما والو، بالرسل. والله ماني غاسل طبسي ولا مغرف، كل واحد يجي يغسل المغرف تاعو. Y en a marre كل يوم الغسيل، ظهري تحنى. يا سيدي، هاي تعني هذيك المخلوقه مسكينه، ولا ماشي كل واحد ياكل وحده، يجي يغسل الطبسي تاعو من قبل ما ياكل، وكي يكمل يغسل الطبسي تاعو، هكذا يولي دبر راسو. Sinon والله غندير لهم طبسي كبير والله باسينه نصب فيها الشربه ياكلوا فيها وخلاص. كر في هذايا. نبدا هذوك انايا، نروح نبدا هذوك. هذه تاع الشربه، وهذه تاع المثوم، وهذيك تاع المسفوف. نديماري دوك انا، كيف نديماريها؟ الشربه déjà كيفاش يديروها؟ الاولى اللي تحط فيها، est-ce que يلوحوا الشربه. ارواحي بنتي، صباح الخير. جايبها. لا غير راني معاها بنتي. شوفي، اسمعي، راني سقمت الحالة، ندير لكم شربه اليوم هايلة كي تاع الدوار. ورينا حنة يدك، هذا واش رانا حابين نشوف. شوفي، راهي شوية تلفت لي بنتي. كي نديروا في القدرة ندير الشربه يعني هي الاولى، ولا ندير الطماطم والدرسه، ولا ندير الشربه تغلي وحدها ومن بعد ندكلها كيفاش يبداو؟ Parce que انا رايحت لي في البديه، انا كي غير تجيني راس القايد تاع البديه راحت. تعرف؟ لا لا. Non، نعرف من البديه شوية تلفت لي. انا خاطرني ثاني ما نعرفش، ما نعرف ما نقولكش. من انت اللي رايحة تاكليها من بعد. ومن بعد انت توجد وانا ناكل. تاكلي اللي جات. انا حبيت تتحمل المسؤولية. لا لا. هي. انا حنة يدك شطارتك شوية. هيا dégage، هيا امشي امشي. راني صايب. رايحة. وليتي زعما دركا، هيا امشي. هيا هيا هيا. امشي نتكلم. كنا الشرباي. امشي. هيا صح. امشي شريرة انت، نعطيها لك تقرمش هكذاك الفريك، والله غتغزيه normal كي القليه. شوف اش نديرها normal ونوليك الشربه دوك تاكليها، تعرفي تفور من بعيد الشربه تاعي، تاكليها تذقلي. ابويا ابويا. هو جا ال psychiatre، واش؟ راك قايم بالواجب الوطني؟ راني normal نوجد، ما ديرونجينيش. عياذ بالله. شد هذا، شد هذا. واش هذا؟ وهذا فيه العرق، غسله لي. راه يريح. واه، غسله لي على زوج، عندي partie تاع بوله. انت كبير عزلي قد العزلي، يعني ما تغسل قشك وحدك الرايح، قشك هذا تغسله، الهدوم الداخلية تغسلها انت. اوه لا لا خويا. شد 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 خماجك، شد، اي امشي عليه، امشي عليه، اخرج. اخرج. صح، شكل طيب لي، شكل طيب لي. راني نطيب surprise. دير لي بطه مقليه. امشي، روح روح روح، ما كانش الغسيل، امشي. طيب غاية. داير فيها فرعاسه مسكينه، على بالي راهي يعني مخلوقه ودايره م perturbée هكذايا. نغسل لك، نغسل لك الراج. شو؟ حاج. نعم. راك حاج؟ واش انت ثاني واش؟ واش ديماريت شوية الحاج؟ راهي تمشي. يا الحاج، انا حبيت نقول لك كي توصل للبوراك، البوراكات تاوعي ديرهم اسمح تكون. اسمح لي، راني ندير في الزيت، نصفي الزيت. روح روح، اهدر وانا نسمع فيك، هات. واش حبيت نقول لك الحاج، انا ما نحبش ال viande hachée، parce que انا على بالك تاع ال viande hachée يضرني. شنو البوراك؟ ما فهمتش. البوراك تاع ال viande hachée يضرني الحاج، يدير لي الجاري والتهدريف ويحكمني حمار الليل. Viande hachée يضرك؟ انت شكون قال لك راح ندير ال viande hachée هنا؟ واش راح دير الحاج؟ ما ندير واش نحب، c'est surprise. أيوة. في الطابله تلقاها. درنا مالا شوية كروفات، شوية saumon، حنوع عندنا الحاج. والله يعني même لو كان déjà اصلا مش عندي الكروفات اليوم، وما نديرش البوراك، ماش عندي البوراك، ما كانش البوراك اليوم. شتي انت شربه بلا بوراك الحاج؟ روح يا فقرة البوراك، امشي اختني نطيب. لا دوك تشرط عليا انت، واش ندير وانت تكسل عندي مراقده وتمونجي وزيد تشرط الكروفات؟ واش فم الكروفات؟ فهمت الحاج، تدي responsabilité ماش قادر عليها. اخرج اخرج تاكل الراج، اخرج، ما كانش الكروفات اليوم. شربه وابعث شربه وروح لهي، ما كاين والو. سبحان الله، زيت. يما الشابة خاصتني سلسلة وخاصتني مناقش وخاصوني خاتم. هات الله يا سيدي، زيدي شوية، زيدي زيدي. اسكت انت يا، اسكت، استناي. سيدي ما يكفوش. يا يما هادو يكفوا. يكفي. واش كاين انت؟ واش حبيت؟ عباك سيدي، راني سخفان على واحد ال costume تاع les stars. شحال؟ هذا 2 مليون 500. 2 مليون 500، هايا هام 2 مليون هام 500. ايوا صح صح، زيديني 200 ولا. عطيني انا ثاني. خلاص اطلع كلمتك. هيا تبعني، تجي نروحوا نشوفوا. ربي يحفظك سيدي. الله يخليك يما، الله يحفظك. الله يسلمك. وتندار. صباح الخير الحاج. صباح الخير. ما كاش فاطمة، فاطمة اليوم راهي كما عرقلاسه وعندها جاتها الغدة الدرقية هذه، ولات عندها الرجفة عندها، ولاو عينيها يحوالوا هكذايا ولاو اظفارها يطولوها هكذا، عيد شريه والله غير هكذا، ولازم انا نحكمها 3 ايام من جهة، 3 ايام في 6 شهور. voilà، الله غالب، c'est المرض، راهي مسكينه ما تالفه، ما هي ضرت، اظفارها يطوالوا، ترعش. تحكمها النحقه النحقه تولي بعيد شر تشبه لهذاك اللي ينحك الهامه. هي لا غالب c'est une maladie héréditaire. ها ما تعيط لك اللي تروح على يروح عليها كلش، ما تعرف حتى واحد. لو راحت هذيك الطفلة كريمة راحت وخلوني وحدي، راهي تلفت لي. يسرك المثوم يديروا كيلو ولا رطل ثوم؟ اخاه. آه. لا لا الحاج، يديروا زوج سنينات برك ونديروا بصله. ومن بعد كيلو لحم. كيلو لحم ما هي دا حبيت. ولا يسموه المثوم ولكن يسموه الملحم، مادام يديروا فيه بزاف اللحم. انا نسخبوا الثوم، كنت نضربهم بالثوم برك، هذو مليح ليهم المثوم والنوم. لا لا يا الحاج. منوم. هادو واش راح دير؟ هذوك قلت ندير مش عارف والله ما تلفت لي شربه شربه، قولي لي برك راهي خلطت لي في الشربه. دوك قول لي واش حبيت تعرف، حبيت شربه تاع الجزائر ولا جاري ولا واش تحب انت؟ جاري ايه. جاري. دوك الا حبيت جاري دير الثوم ودير البصل، دير بصله. زوج سنينات ثوم. زوج سنينات ثوم. تسمى ما نديرش الثوم، نديروا لا يديروا كيف كيف يبدلوا روحي برك. نقول لك حاجة الحاج، انا نروح مادام فاطمة ماهيش مليحة، انا نخليك على خاطر راك تجبد لي في واحد les recettes، انا اليوم فطوري راح تتلف لي. قولي برك سمحي لي برك، كنت انا باش كي نكمل ندير لهم salade fruits، ندير لهم السلطة الخضراء ولا سلطة خيار؟ الحاج كيفاش خيار؟ salade de fruits معناتها fruits فاكهه، les fruits فاكهه. انا هذه ما نديرهاش، شو كتبوها لي ما نديرهاش. دير لهم فلون. فلون. ال flan ben 1 litre de lait إيه. و une boîte de flan، حطهم فوق النار على نار. هو حليب. هذه ما نعرفهاش الحاج. جات في الحاج راسي. اليوم راك تخلط فاطمة كيف ما درت لك. مصفرها رميت. يما bon الحاج راني نخليك، ابقى على خير. قولي يا خميسه. الحاج. مانيش روحي روحي. الحاج واش تسحق؟ هكذا طول وراك. شوف عليها، شوف ندير الزيت. نقول لك حاجة، وقيلا نغلي لهم الزيت وكي يجوا ياكلوا ندز لهم زيت في وجوههم هكذا يتحرقوا. والله غير نديرها غير الزيت اليوم. وراس بصله، نغلي البصله هكذا كبيرة، راس بصله كل واحد رافد بصله وحبه طماطم هكذا. امي. يديك يديك. الله يخليك، الله يرضى عليك يا وليدي العزيز. على بالك غير ما نبغيش نبين له باللي انت هي الزعيمه، انت هي اللي تحكمي. ولا اللي نحكم، اسكت. على بالك نبغي اكثر منها. قسما بالله نبغي اكثر من بويا انت. لا لا بوكا انت مليح، بصح انا يعني انت انت فحشوشه. شوف على بالك الخزينة ما يليقش الخزينة تقعد هكا متسوسه، كون تضرب زنزله ولا يروحوا لنا الدراهم. شفت. ها ما نفرحش بيهم. انا بيتهم. الطلقي. هيا واش راك حاب، واش راك حاب؟ ربعة وعلاه واش دير بهم؟ قول لي برك. بلاي ستيشن. رمضان. صح صح صح. حاجكم نربي يلعب les parties. لا، تحسبي ولا طيري لا comptabilité oui. وزير المالية. ها 4 ملايين بيدي روح زها، على بالي بلي كان قلبك فيه شحال. 200 200. كون بصح روح. عباك غلاو فيه زيد 200. هاك خلاص روح روح. يما ça va؟ oui. هيا مازال ما لبستيش. بنروحوا. هيا نروح قبل ما يكثر الغاشي من دوك. صح قد يا لازم اليوم على بالك كلش كلش هذا اللحم هذا لازم نشوف كلش. بصح عندي احساس يما، جيب لي ربي الحاج ما يعجبوش الحال بصح. علاه ما يعجبوش الحال؟ ما على باليش. اسمع اسمع، الخزينة راهي في يدي، اليوم عندهم ما يهضر. هيا. انا هو انا. راني نستنى فيك ليه يما. هيا خلاص انا نروح نبدل ونجي. هيا OK. اوه بابا. حاج. اهلا. السلامة. الله يبارك. فاطمة في السوق والحاج الخضر في المطبخ. كاش ما كان ما طيبت والو مازال. راه هنا يعني نشوف كل حاجة راهي فارغة هنا الحاج. تخلطت لي يا فاطمة، ما نكذبش عليك، راني غارق بين البرم، ما عرفتش هذه البرمة اللي تبدا لا هذه ولا هذه ولا هذه، تخلطت لي واللي نقول له ما فهمتش، تخلط في روحي في بعضها. يا بالك حاجة سهلة. الحاج au moins ريحه رمضان، au moins نشموا ريحه الشوربة ريحه. Psychologiquement راك صايم، انا ما قدرتش نقول صح هذه ماعن هذه الكوزينة جبد منها خرج من تودرت هنا تودرت الضغط. ماهيش حاجة سهلة الحاج. لا، لا. courage courage. courage. لا لا خلاص ما courage لا والو. وانت واش درتي؟ رحنا عند ال boucher، شرينا كلش. Bon ابراهيم هو اللي خير بواحد 4 ملايين ونص ياك، واش شرينا كامل؟ الحاج جبنا شوية les côtes. Voilà. شوية les entrecôtes bien. وعلاه côte واحد، علاه côte entrecôte علاه؟ وثمانية les cailles الحاج. Les cailles. اه. طيور علاه اخويا؟ باش نبنجو بيهم هكذا مع الفطور. انت لازم لك كاجو تاع les cailles مزرعة، واش يكفيك انت صاحبي؟ نحب les cailles الحاج ملي كنت صغير، على بالك ملي كان ما كاش les cailles الحاج. بزاف 4 ملايين اللحم بزاف الهبال هذا. لا لا ولا غير ال boucher دعالك. زدت تلاقيت مع يوسف، سكوت برك. شكون يوسف؟ وليدك شكون؟ واش به؟ انا شريت هذيك اسمها بلاي ستيشن. بلاي ستيشن ولا 4 ملايين. راه كي دوري قيس R4، كي لحقتي ال R4 مثلا 2 ملايين وشنو ال R4؟ علاه 8 ملايين لحم وجوي. ايه وكريمه. ايوا. يا كريمة راهي طايره في السماء، شريت هذيك المناقش والسلسله تاع الذهب. علاه فرحتها؟ فرحتها، قلت لها هادو دراهم باباك غير انا شري. حزنتيني، انا راني كئيب تعيس. علاش تشري لها؟ دوك انا شريت لها نهار العرس تاعها، ودرك راجلها راه يتكسل عليا ويقول مرتي راه. ايه راجلها شرينا له من راسو حتى رجليه. واسمها ديك la marque؟ بابا un bon جورجيو ارماني trois، واش نقول لك، طاح عليه شغل centre على كل حال، mais جا شباب. انت راكي واصله درك؟ واحد ال 15 هكذاك، 15 16. 15 مليون. ايه 15 16. ما حسبناش برك البلازما برك. ولا. ايه بلازما انت يا شيخ. ولا حكمتني الحمى ولا هنا تحبس الحكاية. صحيح خلاص، ترجعي لبلاصتك نرجع لبلاصتي، ترجعي لبلاصتك نرجع لبلاصتي. بصح الحاج انت واش ربحت؟ ربحت دعوه الخير في السوق، كاع اللي نجوزو سلبنا على الحاج. ان شاء الله يجي غدوه ان شاء الله. بس الحاج انا ما نشريش كيما انت. الحاج ال boucher غير خرجنا حنا غلق راح. هاي الشر سبحان الله. والله لا لا، ما زيدش كاع تديري هذه، خلاص تحبس هنا اليوم، تحبس ما كانش، ترجعي لبلاصتك الكوزينة تاعك ونرجع لبلاصتي. راح تخليني هكذا سبحان الله، انا ما نقدرش صح الكوزينة ما انت ثاني ما تقدريش خدمة الراجل، خليتيني في ساعة. هي شوف الحاج، هي صراحة راحة، انا والله ما قدرت لهذيك ال marché والغاشي والتطباع، يعني يا حليلك. بصح واحد كي يكون رابط قفة شابه هكذاك ومعمره هكذاك يعني. هات هنا القفه، ما تزيدش تمسها، صاي القفه تولي تاعي. دوك نرجع للسوق، نرجع له les entrecôtes، les côtes، رجع هذوك les cailles، رجع كل شيء. ال retour ماشي مليح. والله غير نرجعهم ونعاود récupérer دراهمي، وهما واحد بواحد دوك نحكمهم، واحد ما يجري. نحي لها الذهب تاعها، الاخر نحي له ال costume تاعو، واقسم لك بالله غدير في العسل اليوم. والشربه كيفاش؟ الشربه ما على باليش بك، خلطتي لي مخي. اه راك تجوح الحاج. انت طيبي، انت طيبي. راك تجوح عليا، قلت لي يا اخي مول السحور. بس خلاص مول السحور تكوني كملتيني فيا، تكوني بعتي. الحاج you don't have to reverse، ما تدورش علينا الحاج. ما كاين reverse لا والو، c'est normal من اليوم خلاص صاي، تيمس تخرجي تحكمي الدار و c'est bon كيما كنتي. يا سبحان الله، حدك الكوزينة، انا ما نقدرش الكوزينة وانت ما تقدرش برا، انت تخليني. سبحان الله، انا مرت انا الشربه حصلت فيها، قلت est-ce que ندير الفريك هو الاول ou bien ندير يغلي الفريك هو الاول ومن بعد خرجين ولا؟ non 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 non، الفريك يتندر هو الاخر حتى يطيب اللحم وتتمرق باش ترمي الفريك الحاج. ما لا تعرفي ديريها انت. او كيفاش كل ما في. طيب ما نتكلي على ربي، انا خاطيني، انا كنت راح نخلطها لك. وشنو هو حاجة مليحة اليوم؟ ديري لنا المثوم، خميسه فهمتني حاجة مليحة مليحه، قالت لي المثوم ديري لنا كيلو ورطل ثوم وزوج سنات اللحم. لا العكس الحاج. لا non العكس. هذا هو. reverse. non ما كاينش reverse، reverse انت من اليوم راح يولي هكذا المثوم كيلو ورطل ثوم وزوج سنات اللحم. وغدوه ان شاء الله la méthode تاعي، غدوه راح يجي طيبين المبصل. البصل هذا؟ 2 كيلو ورطل بصله وزوج سنات اللحم. no way الحاج، no way، it's not like this. no way c'est way، وتضرب البصله تتخم، انا نقولها لك مانيش نرجع. ومن بعد اليوم الثالث نديروا المخرشف. شو الخرشف هذا؟ المخرشف صافي دير الخرشف، ديري زوج ربطات خرشف وزوج سنات اللحم، رايح هذا هما بتاعي. ومن بعد اليوم الرابع المكبكب. واش هذا المكبكب كانت؟ المكبكب c'est كابويه. كابويا في رمضان؟ زوج حبات كابويه كبار ولا حبه كابويه وطايحين منها زوج سنات مرقاز حدي هنايا. يا خي. صاي هذه هي الخدمة. وما حبيتش نقول لك المشفلر. واش هذا المشفلر هذا؟ المشفلر واعر، c'est ال chou-fleur، خلي الشيفلور حبه هنا وحبه هنا وتقدمي لقدام على بركة الله. اسمح لي الحاج، هذا منيو تاع واكادوغو. والله هذا رايحة تكون الماكلة من اليوم، نوريها لك salade fruits. الحاج les cailles ديرهم بال congélateur برك. يا ولد نرجعهم هي، قلت لك لا caille لا والو. تبدا ديري لنا الشربه انت، شربه ولا مثوم؟ ها واش فاهم مليح المثوم؟ ها كيلو ورطل ثوم زوج سنات اللحم، نلقى كيلو ورطل اللحم زوج سنات ندخل لك سنيك لداخل. حط انت يا بكر ما تخلط الله، ها ودار عليا ها ها. جاتك شابه. جوني داب. واش من جوني داب؟ راك جمال داب، وش بيك؟ اسمع شوف شوف واش شريت، واش رايك؟ سلسلة خاتم المناقش عربتهم بعد نجيب. يلا هاتي هنا هاتي هنا. واش بابا؟ هاتي هنا. صح عليك على المراة. اعطيني تاع المراة، على بالي، اعطيني واش بقى دراهم، اعطيني اعطيني ما تكثرش هضره، اعطيني، انا على بالي امك عطات لك وحكات لي كلش، اعطيني هاتي. صحيح يعني على بالي انت ت profiter فيا. costume انت يا حاجة خلاص. اطلع اطلع قدامي، نحي ال costume ولبس الجلد تاعك، البس الدرابل تاعك، البس الدرابل تاعك، نحي ال costume رجعها سين راهي بالتيكي. هاي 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 اطلع قدامي قلت لك مانيش باقي نهضر. اطلع اطلع. sinon ما تاكلش اليوم، c'est bon هاي سي من بعد نحكي معك. ريحتك اطلع نحي ال costume وهبطها لي هنا نديها للسيد يرجع لي دراهم. يوسف يوسف اخرج اخرج، ما تتصورش، اخرج، يتصوروا الناس هنا. ما تهبلني تما دروك ثاني هنايا مش باغي نقول. نجيك وين نحب، مادامك دير المشاكل نجيك وين نحب، في الفراش، في النوم، وين في المنام ونخرج لك. روح جيب الدراهم تاع، اعطيني الدراهم تاع البلاي ستيشن عطيت لك امك اللي كلخت لها. بلاي ستيشن؟ ايه على بالي على بالي. هذا شريتهم بلاي ستيشن. وين راه البلاي ستيشن؟ راه تماك عند الحانوت. جيبوه هو ولا جيب الدراهم؟ نسحقوا اليوم وما تجيبوش للدار. تما انت ميزيري عندك عم في حشوش. شوف اعطيني دراهم، اعطيني دراهم. كاش دراهم؟ اعطيني دراهم اللي راهم باقي لك، على بالي ما عطيتوش كاع دراهم، اعطيني. لا عربت بهم برك. عربت بهم، اعطيني اللي بقاو. يوسف اعطيني دراهم، امك تكلخت لها انا ما نتكلخش. انت هنا. ديتهم كاع. طب الاموال شحال كاين هنا؟ كاين زوج ملايين. زوج ملايين واحد اخرين عنده. بلاي ستيشن كون الدنيا انت تعطيني دراهم، جاي تديني دراهم تاع اللعبة، démarrer عنده دركا وجيب اللي بقاو، جيبهم درك. صح ما كاش مشكل، عطيني 300 تاع clandestin. نزيد عندك 300، روح تمشي à pied، امشي، اخرج اخرج يوسف، اخرج اخرج اخرج، خش نحي لك الكاسكيطه تاعك، اخرج اخرج. كان récupérer زوج ملايين هادو، هذيك récupérer ذهبها صافي راني قريب نلحق 6، costume 8، بقات لك الماكلة ثم خلاص.